احسن للي عنده كرامة وعنده نخوه، وكلكم اصحاب كرامة. قوات كبيرة من الشرطة صارت في الاراضي، الكل ينزل يحمي ارضه. دقت ساعة الصفر، هاي مسألة ارض وعرض، ان راحت الارض راح العرض، وفشر يروح شبر من الارض. لكل اهل المجدل، لكل اهل المجدل، كله ينزل على الاراضي. قوات كبيرة، قوات كبيرة بتخوف من الشرطة. كل اهل المجدل ينزلوا، بدها فزعة كبيرة، قوات كبيرة من الشرطة. اللي عنده نخوة واللي بعد حاله من بني معروف ينزل على الاراضي. الشباب صارت تحت، كل الشباب صارت تحت، وبعد بدنا فزعة اكبر، كل اهل المجدل تنزل. نداء، نداء، كل اهل المجدل تنزل على الاراضي. الاراضي بدها تروح، ولسه وقت الكرامة، لسه وقت المواقف، ان راحت الارض راح العرض. نداء لكل اهل المجدل، اللي عنده نخوة، اللي من بني معروف، درزي، حر، قح، ينزل على الاراضي. لسه الموقف، دقت ساعة الصفر، فيش اشي نخاف عليه، فيش اشي نخاف عليه غير هي الارض، ان راح الارض راح العرض. كله يطلع من بيوته، كل اهل المجدل، قوات كبيرة من الشرطة من الاراضي، كل ينزل يحمي ارضه وعرضه.